السلام عليكم اخوات صالحين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم الخير والتيسير لجميع الناس الصالحين. بغيت نتكلم اليوم على الناس ملي كيشوفوا شي حاجة كيديروها الناس اخرين خايبة وكيسكتوا حتى يقول لهم شي واحد زعما ديروا هادي ولا هادي ولا يلا نمشيو نهيو المنكر ولا هادي. لا، هاد الشيء غلط. اي واحد ولا اي وحده كما كانت في العالم ملي كتشوفوا شي منكر، شي اللي اعتداء، شي تصرف، ولا الناس كتحفر لشي ناس اخرى ولا شي حاجة اي كما كانت، ولا كيديروا ترابات لشي واحد مثلا، يعني كيحفروا للناس ولا شي حاجة، ولا كيبغيو يوسخوا الناس ولا شي حاجة، ولا في اي حاجة كما كانت في العالم، مهم يعني خصنا نديرو يدنا في الخير، فهمتوا؟ ماشي حتى يقول لينا شي واحد ولا شي وحده يلا نديرو، لا، فهمتوا؟ اما باش نبعدو بنادم من شي حاجة خايبة، بنادم يدير شي تصرف غلط ولا لا، هذاك الشيء فيه مشاوره باش ما يغضبش علينا ربي، هادي. ولكن ملي كنشوفوا شي حاجة خايبة يعني كيديروها الناس الخايبين، لازم ننهاو المنكر يعني تمك في دقيقة، ماشي عادي يعني نستناو حتى يقول لنا شي واحد ولا شي وحده ايوا يلا نديروا الخير ونتعاونوا وننهاو المنكر. راه هذا كيتعدى سواء الشفارين، سواء المجرمين، سواء الكفار، سواء اللي كيمثلوا ضحكه صفراء مثلا، كيمثلوا انهم كيبغيوك وهما ما كيبغيوكش، سواء اللي كيعتديو على الناس، يعني ترابات، مينتيروسات، بيريكولات، ladrones، مافيات، يعني هادو، فهمتوا؟ ملي كتشوفوا كيبغيو يوسخوا شي وحده ولا شي واحد ولا اي كما كان، سواء صغير سواء كبير، فهمتوا؟ لازم بنادم يتحرك في الوقت، ماشي نستناو حتى مسكين هاديك ولا هداك حتى تفرقع هادي عاد نقولوا ايوا يالله نديروا الخير ولا هادي ولا هادي. لا، بنادم كيدير الصحيح، كيعرف انه كيدير شي حاجة مزيانه صحيح، يعني بنادم يتوكل على الله وينهي المنكر ويدير الحاجة المزيانه. اما شي حاجة كي تكون فيها مشاوره، مثلا الا درت شي حاجة غادي ما كان يعني بنادم ما كيشوف الراي تماك شي خطر ولا شي حاجة باش ننقذ شي وحده ولا شي واحد ولا شي وحدين، لازم تكون المشاورة، فهمتوا؟ المشاورة كيفاش ندير كيفاش ما نديرش. ولكن بحال الاخرين مثلا شي وحده كتجي كتعاير شي وحده ونوقفوها عند حدها، ولا شي واحد ولا وحدين ولا الالوفات، المهم كيفاش العالم، فهمتوا؟ نوقفوهم عند حدهم، نهاو المنكر والسلام عليكم باش ربي يرضي علينا، يعني سواء كما كانوا في العالم ولا الموسخين، الفاسدون، الكفار، فهمتوا؟ تعاونوا على الخير، تعاونوا على الخير باش ربي يرضي علينا والسلام عليكم. لان كل شيء مظاهر، فهمتوا؟ كما كيقول واحد الاخر عجبني بزاف، واحد بحال امدح ولكن ماشي امدح، ملي كيقولوا لا نحتاج المال فتلك المظاهر، فهمتوا؟ لا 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 نحتاج المال فتلك المظاهر، فجوهرنا هنا في القلب هنا، فهمتوا؟ تعاونوا على الخير، شي واحد ما عندوش عاونوه باش يكون مزيان، بنادم يتعاون على الخير كما كان، كما كانوا تعاونوا على الخير الناس كاملين كما كانوا، يعني بحال النصراني، بحال اليهود، بحال المسلمين، تعاونوا على الخير ونهوا عن المنكر، ما ترضوش باش يعني ربنا واحد كلنا خوت، فهمتوا؟ والسلام عليكم، كنتمنى لكم الخير والتيسير لجميع الناس الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، يعني يكونوا على طريق المستقيم باش يرضي علينا ربي. والسلام عليكم.